اكيد انا هو خلال السبع مدربين او التسع مدربين انا يعني لعبت بشكل اساسي، بس تعرف مرات التوظيف اللاعبين ومرات الهجمة الاعلامية اللي كانت على اللاعبين، كانت اللاعبين كانوا يفكرون بال social media، بس قدرت عاهدت على نفسي انه يكون كان الافضل في بطوله الخليج 25، مع انا اقول لك توظيف المدرب وكلام المدرب، هذا السبب مهم خلاني اظهر بهاي الصورة. اكيد تعرف لان البطولة على ارضك وبين ما بين جماهيرك، كان هذا دور فعال. مساعدة اللاعبين، اخواني اللاعبين، قدرت ان احصل على افضل لاعب. اكيد كادر مميز حقيقة بقيادة كاساس. اكيد احنا ما نريد نشغلك حاليا، انت مكمل بطوله وعندك منافسات دوري ومرتبط بعقد، لكن سمعنا بعض الكلام هنا وهناك انه بايش لديه عرض اسباني، لديه عرض من كذا دولة، هل هذه الامور حقيقية؟ لا اكيد، هذا اعتقد بس كلام اكو يعني، بس مو يعني بشكل رسمي، وانا انتظر يعني خلال يومين ثلاثة، لان تعرفنا بعدنا لحد الان ما مرتاحين، يدزون علينا دز علينا دولة رئيس الوزراء، وراها دز علينا رئيس مجلس النواب، وبعد هسه لحد الان بس كلام. خلال يومين ان شاء الله او 3 ايام ان شاء الله يبين.